Radio Plus, plus qu'une radio. انت طهراتك جداتك؟ إيه، كنت كبير؟ كبير. شحال كبير؟ ما نعقلش، ولكني قصحني وباقي كنتذكر، كانت عندي الذاكرة باقي كنعقل، ماشي كنت صغير درجه انه لا اعلم او لا اتذكر، كنت في واحد السن. 12 عام، 15؟ لا، 11، لا، اقل من 15، ربما اقل من 12، 9، 10، 11، ما نعرف، ما نقدرش نقول لك، ولكن اتذكر. انا بغيتك تعاود للناس هذيك اللحظة ديال الطهاره، شنو عاقل فيها؟ مهمه. دابا كندوي دابا على الطهارة ديالي، نعرفوها، وانت كنتي مسيحي. دابا انا مات لي الحوت وحتى الطهارة ديالي اصبحت مهمه. ما عرفتش مات ديال الحوت ولا مات لكم الحوت انتم، ولا مات انا، ولا مات ديال الحوت انتم، مات لكم الفهامه. كنتي مسيحي وليتي. ايوا من بعد شنو فيها كنت؟ نبغيو ونعرفوا ديك اللحظه، تذكر، الناس يبغيو يعرفوا زين ديك اللحظه. باقي كنعقل، كنت على واحد البغلة ولا شي خايل، ولكن بلا شك غادي يكون غير شي بغلة. فهمتي، في طنجه في البوعراقيه، وكنعقل على الحجام اللي قال لي: شوف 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 الطويار، شوف الطويار، شوف الطويار، فهمتي؟ وكنعقل على ديك المقاس ديك دا تشاك، وكان على عمي كتقول اربعة ديال اللحوش صلواخ، اربعة ديال اللوحوش، شنو درت لولدي؟ شنو درت لولدي؟ هذه امور بقات في ودني. Donc الوالدة ديالك المسيحية اعتبرت بان ما هذا وحشيه. وحشية في في الدهنه ديالها، في ثقافتها، في المعاملات ديالها. ما عندهاش الثقافة ديال الدم. حتى ملي كنا كنذبحوا الحولي في عيد الكبير كانت كتعتبرها بانه هذا من الثقافة الدمويه، فهمتي؟ شغلها، من حقها، كنحترمها وكنحترم الشجاعة باش كانت كتواجه الجميع بقناعاتها، مهم جدا. Radio Plus, plus qu'une radio.